اول شيء اهلا وسهلا. مرحبا. اهلا بك، اهلا وسهلا، اهلا فيك، اهلا وسهلا. بختار اكيد. لبسك. اكيد. انا بلبس 3 ساعات عشان اعرف توقيت النهار والتوقيت الليلي، اكيد. وعادي عادي يعني مثلي مثلك انا عادي. اهلا وسهلا فيك، اهلا فيك، اهلا وسهلا. في مرة تعرضت لشي تحدي؟ اكيد. كنا ماشيين خمس شباب، تعرضونا 46 شاب، قالوا بتحداك تشيل السيارة بايد واحدة. قلت له بايد واحدة؟ قلت له بشيله باصبع واحد انا. واحنا ثلاثة، ثلاث هبات اعطيته، واحنا ثلاثة هبيته، شلته بايد واحدة. كان في محل حلو، سويته حلو. اكيد، اهلا وسهلا فيك. اكيد، ما في شك. كنا ماشيين خمس شباب يعني رفقاتي، تعرضنا 46 شاب، قالوا لي بتحداك تشيل السيارة بايد واحدة. قلت له بايد واحدة؟ قلت له باصبع واحد بشيلهم. عملته خمس هبات، واحد ثلاثة أربعة خمسة، شلته، وانصدموا هن يعني انصدموا. وكان في محل حلو، سويتهم حلو. اكيد. اكيد. في مرة تعرضت لموقف اكيد. انت اكيد. وحبيبتك؟ اكيد. اكيد. كنا ماشيين انا وحبيبتي يعني انا وحبيبتي يعني تعرضونا كمان 46 شاب تعرضونا، قالوا لي صار يلطشوا حبيبتي، قالوا لها يا حلو. كان في محل كمان حلو، سويتهم حلو، وقلت لهم انتم ما طلعتوا من الباكيت، انت لسه ما تحررت جسديا وعقليا، يعني انت بس تطلع من الباكيت، يعني انت تحررت جسديا وعقليا، لساتك انت جوا الباكيت. قلت له انت لساتك جوا الباكيت، لازم تطلع من الباكيت. اكيد. اكيد. سؤال، طيب وين بتجيب اكيد. مصاري؟ اكيد. اكيد. انا ما بطلع، ما بشتغل مع حدا وما بشتغل عند حدا. يعني فيك تطلع مصاري من عضلاتك. اكيد. اكيد. وشايف الموبايل هاد، الموبايل يعني فيك يعني تطلع مصاري من الموبايل، اسمك مالك قاعد بالبيت اما عم بتطلع مصاري. اكيد. اكيد فيك تطلع مصاري من البيت. اكيد. اكيد. يلي بدي اقرب علي وعلى حبيبتي يا حميدان يا ميدان. جمعنا ايمن مع جمع. تعرضت مع موقف مع امك؟ اكيد. كنا ماشيين انا وامي، تعرضونا 87 شاب، صار يقولوا لنا، يسالوا الحجة ده عمرك يا حجه، عملت له بعد هون لاعمل لك الحجة، يلي بدي اقرب علي وعلى حبيبتي ميدان يا حميدان. ليش كل حكيك عن اكيد. الباكيت؟ اكيد. اكيد. اول شيء بتجيب الباكيت، بتطلع من الباكيت، لازم تطلع من الباكيت عشان تتحرر جسديا وعقليا. لازم. اكيد. اكيد. كيف الواحد يطلع من الباكيت؟ ما بدها شيء، كلها ولا كده، بتجيب الباكيت، بتطلع من الباكيت وبتفوت بالباكيت، لكن ما بدها شيء يعني ما بدها شيء. ما بدها شيء. اكيد. اكيد. اهم شيء انجاز بحياتي انه طلعت من الباكيت وفتت بالباكيت. شي مرة تعرضت لموقف مع صاحبك بالطريق؟ اكيد، هذا شيء اكيد. كنا ماشيين انا وصاحبي، وقفنا شاب قال ممكن اتصور معك؟ قلت له اكيد لا. هيك بتبين ان انت نرجسي. اكيد. انا رحت تصورت معه عشان ما احسسه انه انا مو مثلي مثله، عشان احسسه انا وياه نفس الشيء، يعني حس هو المشهور مو انا. لكن اكيد. ما بحس العالم انه انا اكبر منه او احسن منهم، لكن اكيد. واهم شيء اطلع من البكيت، قلت له اطلع من البكيت عشان تحس حالك تحرك عقليا وجسديا، ورجع بالبكيت. انا هلا برا البكيت، حرام حرام، ولا صغير ولا صغير، نمبر 1.